هاي شناي بالنظارات؟ يا سمعت ايش قال؟ شنو؟ ايش قال؟ ما سمعت يذب حكي عليه، يقول شنو هاي بالنظارات؟ مو خاف ما يقصد، هو بس انت لابس النظارات. ومنو بالشارع؟ مليارات تمشي غير بس انا وياك؟ مو خاف واحد منا ما اروح حكي عليه ما لا علي. يعني هسه ايش تريديني شو اسوي؟ كتلة. ما بيها مجال؟ ما بيه. امر الى الله، نحاول. الله يساعدك. هلا، ايش رايد؟ ولك ما اشوفه؟ يلا. ليش تجي تسوي؟ مو عيب؟ عيب؟ لا يلا اخذ بالنظارات الحلو منا وروح. ام حميد غلط علي، خليني اشرد. اوه مداك ومدى تربيتك. شرد ام حميد. يلا عاد اقبلها منيك.